مرحبا بكل متتبعينا على تريندينج ميديا. اليوم نحن متواجدين في سهرة الافتتاح لمهرجان بوغارنين الدولي، وكما عرفتوا مهرجان بوغارنين هو يعني من المهرجانات العريقة والمنافسة لأكبر المهرجانات الكبرى في تونس. اليوم نلقاو في سهرة الافتتاح يعني اسم كبير في تونس، اسم عريق، كي نقولوا المالوف نقولوا الطابع التونسي والهنك التونسي. اليوم نلقاو معنا الفنان التونسي القدير سي زياد غرسة. مرحبا بك، منورنا اليوم. ربي يبارك لك سي كريم، ومرحبا بك ونورتنا ونورونا السادة المستمعين والمشاهدين. شكرا لك سي زياد. نحن شفناك عندك غياب يعني مش كبير على بوغارنين، ورينا معناتها حبك المهرجان بوغارنين وخاصة للجمهور، جمهور بوغارنين. الحمد لله، كاو مول العشرة، العشرة عندها ناسها وعندها ماليها، والحمد لله يا ربي. ان شاء الله وين نمشيو ان شاء الله نبداو ديما تتجدد الذكريات الحلوة ونعملوا علاقات وصداقات جديدة مع جمهور جديد، والحمد لله. ان شاء الله. سؤالنا الاخير سي زياد، شفنا معناتها نحن فما ناس فما تطور قاعد يصير في الاغنية وفي الصورة وكذا، شفنا سي زياد معناتها فما انك متشبث بالتونسي وبالعتيق وكل، لكن وقاعد تواكب في العصر وتواكب في الحداثة. كيفاش معناتها تصير التوازن هذاك، كيفاش تراه انت؟ ونشوفوا زاد الجمهور نتاعك فما برشا صغار وبرشا شباب، هذه حاجة باهيه على الاخر. donc انت الشباب هذوما شنو رسالتك اللي تحب توصلها خلال المراوحه بين القديم والجديد، ولا الرسالة نتاعك في الفن شنو؟ انا ماني الا باش نمس الشرايح نتاع العمرية الكل، معناها القديم يلقى الجو والجديد اللي ما واحد لازم يجيبه للحومه نتاعنا، الحومه نتاعنا التونسية، فهمتي؟ بالقديم كان بالتكنيك نقولوا انا حاضرين اللي بداوا avertis معناها وطالعين بالكدا في المستوى موسيقيا، يلقاو حاجة حلوة يقولوا tiens خلينا نمشي نشوف، يدخل بعد يفركس. فهمتني؟ وعلى مستوى الناس اللي تحب الجو كذا، نوريهم انه الموسيقى بتاعنا التونسية تنجم تعمل فيها جو، ماهيش ولا عمق نتاع الخدمة نتاع المالوف وكذا يظهر يعني يكون un bouquet كامل، معناها يخرج في الاخر ربي كان به. اكيد. بالنسبة للجمهور اللي يتفرج فيك والجمهور اللي يحب سي زياد، وين ينجموا يلقاوك موجود في المهرجانات الصيفية؟ ينجموا يشوفوني بقدرة ربي في سوسه، في قرمده، في ان شاء الله اللي يشوفوك donc عندك موجود على وسائل التواصل الاجتماعي على فيسبوك وكل ينجموا يدخلوا موجود. ويشوفوا اخر المستجدات وين سي زياد موجود. موجود على يلقاو في ال page officielle زياد غرسه. فهمتني؟ لك عليها علامة زرقاء. فهمتني؟ فيها الدنيا كل. المعلومات الكل معناها. ان شاء الله. donc تشرفت برشا بيك، ان شاء الله نشوفوك. ان شاء الله. يعطيك الصحة على يعني متابعتك وتشجيعك. بارك الله فيك وشكرا لك.